تحدي التركيز، اللي راح يفوز راح يحصل سيارة شحن منا العراق ومنا مصر. جاهزين؟ جاهزين. اللي يفوز الهدية مقدمه من نستله ريفرز ويفر، واللي يخسر اعطيه نستله. عراق، اريد بسرعة، هاي المرة سماح، اكو ما اتاخر، بسرعة لازم. مصر، عراق، عراق. شلون نسوي؟ شلون؟ علاوي، هاك هاي النستله مالتك. شنو نسوي؟ بالعافيه، bye bye. مصر، مصر، عراق، مصر، اسرع، عراق، مصر. بالعافية، bye bye. عراق، مصر، عراق، عراق، مصر، مصر. بالعافية، يلا bye bye، bye bye، بالعافية. الفائز، انت شو اسمك؟ يوسف. يوسف هو الفائز بنستله ريفرز ويفر، والهديه الكبيرة سيارة.